أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. سبحان الله. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا. وقالوا سمعنا
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا. ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا بسم الله الرحمن الرحيم لا لقد خلقنا الإنسان في كبد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في
يقول أهلكت مالا لبدا وهديناه يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة يتيما